السياسة الجديدة للحكومة ان شاء الله راح يكون ال solde و la vente promotionnelle في شهر رمضان، يعني في اخر اسبوع تاع شهر شعبان زايد رمضان راح يكون فيه معارض في 1541 بلديه، ويكون فيه البيع بت يعني بال solde والبيع بما يسمى بالتخفيض. الزفلوان، السلام عليكم، bonjour mesdames et messieurs، faites vos soldes، faites vos soldes، c'est le moment ou jamais. faites vos soldes، faites vos soldes، انجارو وريتاوارا يقوى الخير. faites vos soldes avant le mois sacré de رمضان. faites vos soldes، faites vos soldes. ايت مثلا اثي كدنا يقوى الخير mais انجارو وريتاوارا. faites vos soldes mesdames et messieurs. ثقرات الزيت تسعة، ثقرات الزيت achetez تسعة مايك جاكسون offert. faites vos soldes، faites vos soldes. ثقرات الزيت achetez مايكل جاكسون offert. تفرح مرة العيد كيو. mesdames et messieurs bonjour، faites vos soldes، faites vos soldes. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شحال الزيت يا مول الزيت؟ شحال الزيت؟ شحال؟ زيت 500 mille. 500 mille. يمين كاتش 500 mille. كيفاه؟ 500 mille، 500 mille، بصح عندك مايك جاكسون offert cadeau تاع العيد. واقيلا ما عقلتنيش. ها؟ كيفاه؟ ما على باليش شكون انت. كمال رزيق. ايه كمال رزيق، انت هو ال ministre هذاك تاع طرابندو تاع ال commerce. ministre du commerce تاع ال commerce. المهم معليش، قلت لك الزيت 500,000، non 500 mille. 500 mille. كيفاه؟ 500. علاه غالي زعما؟ راني نبيع غالي ولا كيفاه؟ شريتها ب 499,000. راك تبيع باللغة الأجنبية. غالي زعما. راك تبيع باللغة الأجنبية. صح. فهمت؟ ما لازمش نهضر باللغة الأجنبية. راك تبيع باللغة الأجنبية. صح. يعطيكم الصحة. OK OK، كيف نديروها؟ كيف نديرو؟ نديرو الغرامة. كيفاه؟ الغرامة 500,000. 500,000 تاع الغرامة. 500,000 ما قلتهاش بصح على بالك. ايه معليش اسيدي نخلصها، واش نخلصها؟ معليش معليش معليش. لا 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 البركة، سجلني سجلني. نحوس على ال code-barres، code-barres. non non non، واش ال code-barres واش rien du. راك تبيعهم فراك؟ هذه ماشي دشجانة. واش l'écriture؟ هذه ماشي دشجانة، شو كنروح انا شو ال code-barres؟ ال code-barres صغار، هذه ماشي دشجانة ال code-barres. l'écriture. شو des marques، شو des marques، des marques ميتي ميتي وعزيزة c'est tout. ايه يا قروين مثلا داني وثن زرني سيدك داني مثلا داني فلاش السوالنينس ها يتمثل يتمثل هذا يرعوك زمورني داني نفذيش. الله يستر الله يستر الله يستر الله يستر. شحال تبيع؟ شحال؟ ولا عشان نور نزور تروح عندي ماشي تبيع ماشي الفيع. تحوس على الله راه تحوس la vraie ولا ماشي la vraie؟ ال ministre نتاع كشيني نتا رباندو تحوس تزيدو زمور ما la vraie. هاي شي دار سال شي دار. ندير لك l'amende. خدمة PV خدمة هو 20 سير كان زيتني وتزوج دراهم. ندير لك PV. voilà وين دار ذاك راح خدمة هو 20 les PV. mesdames et messieurs bonjour، الزفلون آية مثلا اثيس مثلا. faites vos soldes، faites vos soldes، c'est bientôt le mois sacré de رمضان. profitez ثالث مثلا اقبل تكفر رحمه اقبل تجاوز شهر الغلا. profitez mesdames et messieurs، faites vos soldes، faites vos soldes. الزول فلاش. oui الزول فلاش كيما تسعة سردين. ايه الا الا tu vois ce que je veux dire، كنخدم غير عقيلي chômage ناس on sait jamais ها ثم يتفاهموا شوية. سردين سردين 759 الف. وكنا ما تسعة سردين يعني راك تسعة سردين. تساوي؟ راك تسعة سردين. صح صح merci pour jeu de mots. on sait jamais سردين وداك سرد الشيني يعطيك الصحة. الزيت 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 اش كاين يا حبيبي ça dépend كاع تصاور. ولا ما بغات تصور اللغة الرسمية 500,000، ما بغات تصور اللغة الأمازيغية 1,000,000، ما بغات تصور اللغة الأجنبية راح تحرق خيرك يا حبيبي، حرق خيرك. ينا تو سور في زيت نصانكو راه نهضر زيت نصونكو وي با وي يا دورا دخما دو تور دي موند جامي واحد زيت مليون دي موند وجامي توايا زيت مليون كتشيني ايه اي با الا كتشيني طافي تور دي موند اي با قاتل الزيت كينو الا في تور دو سولي عرض كان تور سولي سول ايه مليون مليون با وي مشى دار لي زاموند كاين ميدامز اي ميسيو اه وي يس وي صح نديرو توا روان لي زاموند ميسيون سي لو سول سي كل شي طاح نتاو تاو بوتاي دو لوي لاشتي مايكل جاكسون وفير اه وي يس وي يس اون بليس لي سولد ها زيد نصنكوا فيك نهضر مين غمض ما كتشويضي جاك من تشاضي باقي غاك نقارا ناكل ثم موشوغيف خاص خسيس باسكو سرديني لي انتروفابل ما تزيد نصنكو الي اور دو بري هذا شامين ليه شو حاشي طاح البوتيتني الكاز داكور هكيت زيتني سعان الكو اقلي.